السلام عليكم، كيف حالكم؟ أتمنى نلقاكم بأحسن حال إن شاء الله. إذا اليوم جئتكم بالجديد دائما بهذا المنتوج المهم جدا لهذا الوقت، توبليكسيل سيرو. هو خاص بالكحة الجافة، هو كيستعمل للبالغين والأطفال ابتداء من عامين، أقل من عامين لا يستعمل. هو كدير معلقة 3 مرات في اليوم بعد الأكل، كيحيد لنا التهابات الحلق، كيخفف لنا من الكحة الجافة، وكيخلينا نشعروا براحة في المسالك التنفسية. والثمن ديالو سيدي سيدتي جد مناسب، لا يتعدى 15 درهما، وهو متوفر في جميع الصيدليات وعلى طيلة السنة. وهادشي كله كنقول لكم لكي نلقاكم وتكونوا دائما في صحة جيدة. وإلى اللقاء إلى فيديو آخر بإذن الله. شكرا لكم.